السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بكامل الصحة وبكامل العافية. نبداو بالصلاة على رسول الله عليه الصلاة والسلام. كما عودناكم كل يوم نجيب لكم اسعار السيارات في الجزائر، نوعوا الخاوتي من جميع ولايات الوطن، نجيب لكم جميع الفئات من 20 مليون حتى 200 مليون. قبل ما نبدا الله يحفظكم لحقونا ل 100 abonnés، ما بقناش عليها بزاف، دعمكم يهمنا بزاف، عليكم بالدعم علينا بالخدمة. خليونا j'aime الفيديو و abonner الله يحفظك، لحقوها ل 100 abonnés. بالنسبة اللي محتاج سيارة ولا باينة يخلينا في les commentaires، نحوسوا باذن الله ونجيبوا له. ما نطولش على خاوتي ونبداو في عرض الاسعار لنهار اليوم. عندنا سيارة Ford Fiesta ST la série 1990، سيارة essence فيها محرك 1.1 بقوة 55 حصان، ماشية 500 ألف كيلومتر، اللون أبيض، الباطة manuelle، سيارة قالك نظيفة، موتور مريقل، mécanique و la suspension bien، بنوات bien، صبيغة ما هدرش، الباطة تاع ال vitesses قالكم bien. السعر 42 مليون قابل للتفاوض، من ولاية تيبازا القليعة. رقم الهاتف 07 72 78 25 97. عندنا سيارة Giulia Ray la série 2014، سيارة essence فيها محرك 1.3 بقوة 63 حصان، ماشية 127 ألف كيلومتر، اللون رمادي، الباطة manuelle. سيارة قالك راي عندي في 2 ans، قالك مريقلة من كلش، قالك فيها خدمة في الباب قالك في الباب conducteur، وقالك فيها boîte caisse côté passager. السعر 99 مليون ثابت fixe، من ولاية وهران السنية. رقم الهاتف 07 99 95 96 58. عندنا سيارة Renault R21 la série 1990، السيارة غاز فيها محرك 1.7 بقوة 76 حصان، ماشية 440 ألف كيلومتر، اللون رمادي، الباطة manuelle، معلومات ما ذكر والو. السعر المعروض 45 مليون، من ولاية تلمسان أولاد ميمون. رقم الهاتف 06 75 عفوا 65 71 40 63. عندنا سيارة Suzuki Maruti 800 la série 2003، سيارة essence فيها محرك 0.8 بقوة 47 حصان، ماشية 350 ألف كيلومتر، اللون رمادي، الباطة manuelle، crémaillère و les cardos، قالك فيه زوج روالم وروالم تاع les silents-blocs، قالك كامل جدد، قالك كامل les plaques de frein، بنوات قالك ناقصين، بوجيات les joints spi معاودين. السعر المعروض 44 مليون، من ولاية سعيدة. رقم الهاتف 06 76 30 87 63. عندنا سيارة بيجو 305 la série 1987، السيارة essence فيها محرك 1.5 بقوة 74 حصان، ماشية 500 ألف كيلومتر، اللون رمادي، لباطة manuelle، قالك فيها moteur BX، قالك مريفري جديد. السعر بيع 23 مليون معروض، من ولاية تيزي وزو. رقم الهاتف 06 65 94 91 31. عندنا سيارة Renault Clio 1 la série 1992 japonaise، سيارة مازوت فيها محرك 1.9 قوة 65 حصان، ماشية 480 ألف كيلومتر، اللون أبيض، الباطة manuelle، moteur قالك مريفيزي جديد، روض جدد، الباطة مليحة، la suspension مليحة، صالون نظيف، قالك فيها حزام على برا. السعر 38 مليون قابل للتفاوض، من ولاية برج بوعريريج برج الغدير. رقم الهاتف 07 96 34 08 06. عندنا سيارة Fiat Punto la série 1998، سيارة مازوت فيها محرك 1.7 بقوة 71 حصان، ماشية 423 ألف كيلومتر، اللون أبيض، الباطة manuelle، المعلومات ما ذكر والو. السعر المعروض 40 مليون، من ولاية الجزائر العاصمة الحراش. رقم الهاتف 07 93 05 86 90. عندنا سيارة Renault Express la série 1986، سيارة essence، فيها محرك 1.4 بقوة 73 حصان، ماشية 500 ألف كيلومتر، اللون أبيض، الباطا manuelle، moteur قالك essence، ما يسخن ما ينقص، مشية قالك تمشي bien، la tôle قالك فيها صبيغة، قالك كاملة مرشوشة، قالك خاصها شوية bricole تاع زوالي، قيسها batterie جديدة. السعر 34 مليون قابل للتفاوض. من ولاية أم البواقي عين مليلة، رقم الهاتف 07 92 23 37 81.